اني طبعا خريجة، بس اني تعرفين يعني خلصت دراسة وماكو شغل ولا شي، فظليت اسلي نفسي واخلص وقتي كله على التواصل على الفيسبوك اكثر شي. اني على الفيسبوك مخلية صورة يعني نص وجهي مو كله، ف يعني ضحكت على زميل وعلقت بيه، فاكو شخص سوى like التعليق مالتي.